عليكم شباب، شو اخباركم؟ ان شاء الله كلكم خير مرتاحين. طبعا شباب، هاي الحلقة الاولى من سلسلة جيب كرافت. هاي السلسلة راح تكون سلسلة مضحكة، يعني كوميدية. اتمنى تشتركون بالقناة، ما بقى شي على 1000 مشترك، محضر لكم محتوى بال1000 مشترك اسطوري. فطبعا شباب، هاي الحلقة الاولى، لقيت هذا البيت هذا مال هذول الوحوش، مدري شنو، قتلتهم واخذته. طبعا شباب، اليوم راح نروح للقرية. هناك شباب، هناك قرية، فراح نروح هسه. أول شي نريد أكل، طبعا خشب ومضمة لما نريد أسهم خبز، نريد نجيب خشب، نجيب أكل. هاي هناك البيكات، لازم ناخذه أو ما أعرف. شباب، هسه ننطلق نروح على مهمتنا، نروح ونرجع. طبعا شباب، الحلقة الجاية إن شاء الله ندخل هذا الكهف. طبعا شباب، أنا راح أجيب هاي المنطقة هنا يمنا قرية بحر. هسه نغزي هاي القرية. هذا مو يشبه الزرع، وراح ناخذها كلها، نسوي هناك مزرعة، نسوي هواي أشياء. إن شاء الله راح نستمتع بهاي السلسلة. خلي أرتب شوية وأرجع لكم. سأدخل هذا البيت نشوف ايش بيه، ما بيه شو، ما بيه. خلونا نطلع. هاي شو ما بيه؟ هذا صندوق. أخيرا لقيت سطل، ما لقيته، ما أحتاجه. ناخذ الصندوق. شوف هذا القروي، راح تبسي هنا مدة واحدة. نشوف كيف فيها تكملة، يعني القرن ولا لقينا تكملة هنا.